Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ismi Muhammad Faiz bin Liman. اسمي محمد إحسان بن عز الدين شاه. اليوم سوف أقدم محاضرة باللغة العربية. هيا لنذهب. يا إحسان، ماذا تفعل يوم السبت؟ أخطط للذهاب إلى المركز التجاري في الصباح. كيف تذهب إلى هناك؟ أذهب إلى هناك بالقطار. ماذا أنت؟ أخطط للذهاب إلى حديقة الحيوانات الوطنية. ماذا ستركب للوصول إلى هناك؟ سأركب الحافلة للوصول إلى هناك. هل تعرف كيف أذهب إلى المستشفى؟ نعم، أعرف. أريد أن أذهب لزيارة صديقي في المستشفى، بعد أن أذهب إلى المركز التجاري. هل هناك طريقة للوصول إلى هناك؟ نعم، اذهب إلى الأمام ثم انعطف إلى اليسار واذهب مباشرة حتى تصل إلى الدائرة، والمستشفى مقابل البنك. حسناً، أنا أعلم بالفعل الآن. يا إحسان، هل لديك وقت فراغ في العطلة القادمة؟ إن شاء الله أنا فاضي. لنذهب إلى قريتي في العطلة القادمة يا إحسان. قريتي فيها بستان كبير ونهر نظيف. هل فيها نهر وشلال؟ طبعا، أمام بيتي نهر نظيف وقريب من بستاني شلال ساحر. يا سلام، ما أجمل القرية إذن. سأذهب معك. هذا فقط، نلتقي مرة أخرى في المستقبل. السلام عليكم. إن شاء الله. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته ومغفر له ورضوان.